بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة غادي نبداو بها، غادي نشوفوا لا بروسيدير تاع لا جيستيون دي ريسورس ايمان داخل المؤسسة. إجراءات تسيير الموارد البشرية داخل المؤسسة، كيف تتم إجراءات تسيير الموارد البشرية في المؤسسة. أنا غادي نعطيهم لكم ستوندار ويختلفوا من مؤسسة لمؤسسة، وكل مؤسسة والاجراءات تاعها. نبداو باول حاجه اللي نشوفها سطحيا، لو كا تاع الريكريتمون، كيفاش يكون الريكريتمون داخل المؤسسه. اوتوماتيكمون خصهم يكونوا محفوظين، وهاد الاشخاص اللي غادي نذكرهم لكم دروك هما اللي عندهم الحق باش يكونسيلتيو هاد لو دوسي تاع الخدام تاعنا، تاع الخدامه تاعنا. شكون هما هاد الناس اللي يكونسيلتيو؟ عندك الديريكتور جينيرال ولا الديريكتور ولا صاحب العمل مرشد. عندك لوديتور، عندك لو شيف دو ديبارتمون ادمينستراتيف، لو شيف دو بيرسونيل اي لي زومبلواي شارجي دو لا جيستيون بيرسونيل، شيف بيرسونيل ولا العمال اللي يخدموا معاه في البيرسونيل، لو ممبر دي كوميتي شارجي دو ريزودر ان كونفلي. في حاله ما يكون خلاف ما بين الخدام والمؤسسه، لا كوميتي ولا النقابه ولا هنا عندها الحق تجيب لوتوريزاسيون عند المدير ولا عند المدير العام باش تطلع الدوسي تاعه وتتدخل باش يصلحوا الامر. عندك لو مومبر دو تريبينال ولا لي مومبر تاع التريبينال دو ترافاي، وفي حاله ما كان خلاف في المحكمه، هنا المحكمه تقدر تعين خبير يطلع الدوسي تاعه ويشوف هذا الخلاف اللي يكون بينه وبين العامل. هنا عندها الحق، هنا اوتوماتيكمون عندها اوتوريزاسيون من المحكمه باش يطلع الدوسيات. وعندك لي مومبر دو كونساي دادمينستراسيون، هادو هما الناس اللي عندهم صلاحيات باش يطالعوا الدوسيات تاع الخدامه. مفهوم؟ هنا من الاول التالي ولا نعاود لكم؟ واضح واضح. مفهوم أستاذ مفهوم. عندك toute demande de consultation de dossier doit être adressée au chef de département administratif général sur laquelle il doit marquer son accord. اي دوموند ولا اي واحد من الاشخاص يبغي يطالع على ملف من ملفات الخدامه، خص تكون لاكور، تكون ينضمون ولا ينافي يديرها المدير الشيف ديبارتمون اللي يكون تاع لادمينستراسيون جينيرال، سينو ما يقدرش يعطي. حنا رانا دي زوديتير، في عندنا دي ميسيون دوديت، ونديو نوت دو سيرفيس ونديوها للدي ار اش. قال عندنا هاي لا نوت دو سيرفيس خصنا باش نديرو لكم لوديت على البيرسونيل ولا السويب، عاد باش تما نطالعوا على ملفات تاع الخدامه، سينو ما نطالعوش عليها الا ما كانتش عندنا لاتر دو ميسيون مع عند البي دي جي. لو كلاسمون تاعه الدوسي تاعه خص توجور يكونوا دي سو دوسي. عندنا لو سو دوسي تاع لي بي اس ديتا سيفيل اللي نصيبوا فيه لا دوموند، fiche de renseignement, bulletin à l'ANEM, l'extrait de naissance, fiche familiale, photo d'identité, certificat de résidence, déclaration d'apprentissage pour les apprentis, les documents justificatifs pour les travailleurs handicapés, les camps handicapés, le casier judiciaire, certificat de nationalité, documents justifiant la position vis-à-vis du service national, les certificats médicaux, وين كوبي من لاكارت تاع سيكوريتي سوسيال وان شاك باري. هذا لو دوسي ادمينستراتيف يكون في ان سو دوسي مع الدوسي تاعه. هذا الدوسي تاع هذا السو دوسي الاول. دوزيام لو دوزيام سو دوسي نزيدو فيه لافي دو ريكريتمون، نصيبو فيه بي في دانستالاسيون، الكونترا دو ريكريتمون، لي ديسيزيون ولا ديسيزيون دو كونفينماسيون ولا اي ديسيزيون يكونوا عاطينها له، ولا ديسيزيون دو ريغولاريزاسيون، بروموسيون، ميطاسيون، كاع لي ديسيزيون اللي نديروها من الاداره نحطوهم في هذا لو دوسي. عندنا تروازيام سو دوسي ثاني كونسيرنون كاع لي بري. وي تفضلي. أستاذ اسمح لي كونسيرنون لا بايمين، قلت باللي قصدك لو بايمون ولا ما نديرولهش انت هنا راك تهضر على الاراش، على السيرفيس تاع الاراش، ولا على لي كونطابل زعما اللي يديروا لا ديسيزيون تاع اللي مدوا دراهم؟ قصدك ما نديرولهاش كاع لابي ولا ما نمدولهاش دراهم؟ شوفي نفهمك، قلت ما تكونش عندنا لا ديسيزيون، ما تكونش عندنا الكونطرا. غادي نفهمك انا علاش دخلت لكم الديارات ولا جي جيستيون دو ريسورس هيومان، ودروك ما راهيش جيستيون دو ريسورس هيومان، راهي جيستيون كارير تبدلت. علاش دخلت لكم هاد لو كور وهاد اللي عطيتكم هاد لا بروسيدير اللي عطيتها لكم ستوندار
باش تكون عندكم فكره، تكون عندكم علم فيها باش غدوه تخرجوا للتيران. علاش؟ جينيرالمون لا بليبار تاع لي زونتربريز تاعنا سيرتو في البريفي الكونطابل يدير كل شيء، عنده الدوسيه تاع الخدامه، يدير لابي، يخلص، يدير تريزوري، يدير كل شيء. فهمتيني ولا فهمتيني؟ فهمتك أستاذ، فهمتك. فهمتيني؟ واه. وكون ندخلوا للجي ار اش ولي ريسورس اي ما نكملوش على كي موديل في عام ولا عامين. واه فاست، صح. حاجة واسعة. انا عطيتكم غير لي بوان اللي تحتاجوهم نتوما في التيران، خاطر دي فوا اللي كريتيو خدام كونطاب يعطيه كل شيء، يعطيه بيرسونيل، يعطيه الدوسيه تاعهم، يعطيه كالكيلي لابي، يعطيه كل شيء. هاي الا كنت انت تكالكيلي لابي انت تحبس لابي، هي نورمالمون السيرفيس باي هو اللي يحبسها، والسيرفيس باي يمدها للكونطاب. الكونطاب شي يدير يكونفيرميها ويخلصها با بليس. صح. بس امان انت طونك كونطاب باش تخلصها ولا طونك فينونسي باش تحتاج هاد المعلومات. تحتاج لا ديسيزيون كونترا. وتحتاجهم المعلومات. الا كانوا انت فوتي لك خدام ما عندكش كونطرا وانت غادي تخلصها، انت الفينونسي، انت لو بريمي ريسبونسابل. علاش يسموه الكونطا؟ الكونطا علاش يسموه محاسب، هو اللي يحاسب سيرفيس باي. اسكو هذيك لابي تاعي لا راهي كونفورم ولا لا، باش يقدر يخلص. فهمتيني؟ مفهوم أستاذ. بون لي زوتر بريم وكاع خصهم يكون عندهم ان ديسيزيون واللي يكونوا محطوطين في الكونطرا. قال باغ تعطيه الترونسبور، تعطيه الباني، تعطيه نويزونس، تعطيه بريم دو ريسبونسابيليتي، اي بريم تعطيها له خص تكون اون ديسيزيون مسنيه مع المديريه العامه ولا تكون محطوطه في الكونطرا باش تعطيه هذوك لي بريم. سينو ما تعطيه والو، تعطيه غير الصوالح محطوطين في الكونطرا. انا كنت غادي يمشي له هنا لو كود تاع الدوسي تاعنا نسميو، قال باغ اكزومبل مانيش عارف، قال صار، قال باغ اكزومبل صار اطلس. انا باش نعطيكم ارتيكل اكزومبل. هنا نجيبو بي سي باي بلون ستوندار، نجيبو بلون ستوندار. هنا نديرو الاسم تاع المؤسسه تاعنا، قال باغ اكزومبل صار لي سالاري تاعي نعمرهم. باش نعمرهم ندير نوفو، ها هي هنا نوفو. اول حاجه نعطيه الماتريكيل تاعه، قال الماتريكيل تاعه باغ اكزومبل 01 ولا تريبل 01. ندير لو نون برينون تاعه، قال باغ اكزومبل نديرو جمال محمد وندير اوكي. كي ندير اوكي شو وين غادي يديني؟ يديني وين؟ يديني للدوسي ادمينستراتيف تاعه، نعمر كاع لي كوردوني تاعه. شنو يعطيني فيها هذه؟ يعطيني فيها غير لو نون برينون. انا هنا شنو نزيد لادريس تاعه، قال باغ اكزومبل ري سعاده. كنت نتلاقاو لا سيونس بروشين ان شاء الله باذن الله. ما نكثرش عليكم اليوم. عندي سيونس دوك على الرابعه مع جماعه بروفوندي و سمحوا لنا والملاقاه رحمه ان شاء الله. دوك نكونتاكتيكم بور لا بروشين سيونس باذن الله. توت فاسون هاد السيمانه نديروها الله سيمانه. شكرا أستاذ، بارك الله فيك.